السلام عليكم ورحمة الله. إخوان الكرام، كي دايرين؟ كلشي بخير وعلى خير. كنتمنى تكونوا بخير فين ما كنتو كتابعونا. اولا وقبل كل شيء، الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين، الناس اللي كيتابعونا واللي ما كيتابعوناش، اللي كيدخلوا كيستافدوا من هاد الفيديوهات. ديروا واحد abonné، راه هي كاينه لتحت، راه والله ما تخسروا شي حاجه. واحد abonné راه هي ضغطه هي الاولى، ما تخسر والو، باش الا لحنا شي فيديو جديد يطلع عندك تشوفو، وحتى حنا نستافدوا منها شويه. هادشي اللي كنتعبوا عليه وكنوصلوا لكم معلومه، تعاونوا معنا حتى نتوما، الله يجازيكم بخير. ما تخسر والو، راه هي abonné لتحت، دير لها كتضغط وبسم الله على بركة الله تفرج في الفيديو. انا غادي نعطيكم شي نصائح، الله يجازيكم بخير. بالنسبة لهاد الحملة هذه اللي دايرة الدولة على اصحاب الماطر، بغيت نعطيكم في هذا الفيديو غير بعجاله، ما غيكونش فيديو طويل. بغيت نعطيكم غير شي مسائل اللي هي ضرورية تاخذوها بعين الاعتبار باش ما تكونوش عرضه لهذا المشكل اللي واقع، باش ما يحطش عليكم البوليس، باش ما تشدوش من الاخر وصافي. المسائل اللي كيركز عليها البوليس، اولا البلاكه، الله يجازيكم بخير، البلاكه ديالتكم تكون كاينه. اي واحد بغى يسوق شي موتور يكون داير ليه البلاكه ديالو. الله يرحم الوالدين، اللي ما عندوش البلاكه يحط الموتور راه غادي يديوه ليكم. ديروا البلاكه ديالكم، الله يجازيكم بخير. الموتور ديالك اخر حاجة غادي يشوفها البوليس هي هذا المشكل ديال السيلندر 49 110. اخر حاجة كيشوفها البوليسي، راه البوليسي راه ما كيوقفكش حتى كيشوف شي مسالة هي الاولى. شتي المسائل اللي كيشوف البوليسي، بغيت نقولها لكم دابا، ريغلوها هي الاولى باش ما تكونوش عرضه للتوقيف، كل ساعة يوقفك بوليسي، كل ساعة يوقفك بوليسي. المسالة الاولى اللي قلنا هي البلاكه، البلاكه ديالتك تكون مريقله، والبلاكه تكون مريقله يعني الخطوطه ديالها هي هذوك الارقام ديالها يكونوا باينين، مديوره في بلاصة واضحة للرؤية، يعني البوليسي يشوفها. تفهمنا؟ البوليسي ملي ديالها كيشوف ما تكونش مدرقه، ما تكونش عوجه، ما تكونش مضروبين لها النماري ديالها، يعني البلاكه تكون واضحة لاي واحد بغى يعاينها. المسالة الثانية المرايات، المرايات ديال اليمين والمرايات ديال اليسار، الله يجازيكم بخير. المرايات ديالكم يكونوا ناضين، المرايات يكونوا ناضين. تفهمنا؟ المسالة الثالثة هي الموتور يكونوا الاضواء ديالو يكونوا تيبانوا مريقلين، البناوات ديالو يكونوا تيبانوا مزيانين، ما يكونش ال pneu تيبان واكل العصا. تفهمنا؟ الموتور يكون تيبان موتور ناضي واقف، ما يكونش داك محيد ليه ال carénage ولا محيد شي حاجة من القدام باش يكون الموتور تيبان الموتور بحال شي موتور اللي ما معطياش ليه الاهمية. راه تيشكو تيقولوا دابا تقدر تكون انت عارف شي pauvre لا قدر الله غادي للخدمة وداك الشيء، ويكون البوليس حاط عليك، لانه الموتور عندك تيبان بحال الموتور ديال شي واحد اللي بغى يسرق، الموتور ديال شي واحد اللي كيسرق به. انكم عرفتوا راه كاين السائقين المتهورين بزاف في البلاد، كاين حتى الشفارات. هادشي هو اللي جعل الشرطة انها دير هاد الحملات الشرسة، لانه راه كتشوفوا الطريق راه كاين شي تهور، الله يهدي الناس، كاين تهور ومشاو ضحية ديالو ناس اخرين les pauvres كيركب على الموتور تيبغي يقضي به الغرض. نجيو للمسائل الاخرين. ال casque، ال casque ديما يكون الموتور عندك ال casque، الله يرحم الوالدين، ال casque ديالك يكون معاك دايرو فوق راسك. بنادم اللي كيردف معاه بلا واحد اخر ديما يكون ال casque الجوج كاين في الموتور. تفاهمنا؟ الله يرحم الوالدين. هاد المسائل هادي ردوا لها البال. مسالة اخرى اللي ما بغيتكمش تغفلوا عليها، داك الناس اللي كيديروا هذاك، كيديروا واحد porte-bagages، كيديروا بحال واحد الباليزه كتكون في اللور ديال الموتور وكتسد. حيدوا هذيك الباليزه، نصيحة من عندي، حيدوا هذيك الباليزه، الله يرحم الوالدين. ما خداماش لكم هذيك الباليزه غتجبد لكم على الصداع، حيدوها بصفة نهائية، راه ماشي قانونية هذيك الباليزه، حيدوها صافي. هادشي اللي غادي نقول لكم انا، هاد المسائل هادو يكونوا عندكم مريقلين، وراه ما خفتوش من التوقيفات. ولكن واخا يكون عندكم هادشي مريقل، الا جاب الله وقفكم البوليسي لا قدر الله وعاين لكم السيلندر ولقى عندكم السيلندر 110 ولا شي حاجة، راه القضية راه حمد الله يجازيكم بخير. انا هادشي اللي قلت لكم غير باش ما تكونوش عرضه للتوقيف بزاف. ولكن راه المشكل ديال السيلندر راه باقي مطروح عندنا في المغرب، راه كيحكروا على هادشي. والموتورات دابا راه كيمشيو لل fourrière، راه ما كاينش، ما كيتعاتقوش، ما يمكنش تفكى مع شي واحد دابا، والناس راه مابقاوش كيتعاتقوا، راه واخدين الامر بجدية. الله يرحم الوالدين، الا ما خدتو نتوما الامر بجدية. يلا الله يجازيكم بخير، نكونوا نتمنى استفدتوا. اللي ما عرفش شي حاجة يسولنا على اي حاجة كيف ما كان النوع ديالها، راه حنا راه مستعدين، حنا راه في خدمتكم. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.